هالو بنات، كيف حالكن؟ إن شاء الله تكونوا بخير وأهلا وسهلا فيكم بفلوق جديد. فلوق اليوم هو سفر، وسفرتنا ورحلتنا الحلوة حتكون عباريس. وانطلقنا بالسيارة لنروح على المطار هو ببرلين، بعيد عني ساعتين. وقفنا بالاستراحة لناخد شي سناك نسكت فيه جوعتنا لبين ما نوصل على برلين ونفطر. ووصلنا على برلين الحمد لله، ورحنا على هذا المكان اللي اسمه دلع كرشك ببرلين، عنده معجنات بتجنن. أخذنا شوية معجنات فطرنا فيهم، أكلنا قبل الانطلاق. وهون بعد ما فطرنا رحنا صفينا السيارة بمكان، وكملنا طريقنا على المطار بالقطار السريع، قريب كتير على المطار، نص ساعة. وهون وصلنا على المطار وابتدى البحث عن الطيارة. المطار كتير كبير، الواحد بضيع فيه. وطبعا أهم شي لازم نفوت على المنطقة الحرة بالمطار. وهون أنا ما خليت عطر، ما بخيته على حالي. عجبتني كتير ريحة هذا العطر، وأخذت صورة عنه لحتى أجيبه، لأن بالمطار كتير غالي، لسه بالمناطق التانية أرخص يعني غير المطار. المطار عقد ما هو كبير، نص ساعة أخذ معانا مشي لوصلنا على البوابة. وهون ابتدت رحلتنا الحمد لله، وأخذ معانا تقريبا الطريق ساعة و55 دقيقة لساعتين. ووصلنا على باريس، كانت اختي وولادها عم بيستنونا. والتقيت باختي، وهون كنا بالسيارة اخذيننا على البيت، ومثل ما شايفين الجو كله ضباب. وهون بنات بلشت تصوير بالنهار الثاني، شايفين الضباب مو طبيعي، ما كنا عم نشوف شي بالطريق. هون كنا رايحين على العاصمة باريس، رايحين على برج إيفل ونعمل فتلة بشوارع باريس.
وهون وصلنا، وأنا أول مرة بشوف برج إيفل، انصدمت فيه بصراحة، طلع كتير ضخم وكبير، ما كنت متوقعته هيك أبدا أبدا. كتير حلو، وأجواء باريس بتجنن، كتير حبيتها لباريس، تاخد العقل. لا إن مطعم توكل على الله. Pero es un frío de que tú te pones de yo creo. برج إيفل بالليل أحلى بكتير لسه من الصبح، لما شغلوا الإضاءة بجنن بجنن بنات. وهون فتت على محل ببيع هيك شغلات تذكارية لباريس، لزقات للبراد، مقات، مريل مطبخ. جبت شوية أغراض إلي ولرفقاتي هدايا، ورح شارككم فيهم إن شاء الله وورجيكم إياهم بالفيديو القادم. وهون تفتلنا بشوارع باريس بالسيارة، بالليل بتاخد العقل باريس، وكتير نظيفة، مو مثل ما بيحكوا عنا أبدا أبدا أبدا، يعني كتير ظالمينا. وبعد هالتفتيلة جعنا كتير ورحنا على منطقة اختي، هنيك في مطعم أكل صيني بيقولوا عنه كتير طيب، رحنا لنجربه. وهون بنات وصلنا على المطعم وتفاجأت فيه قديش كبير. أنا مجربة هيك نوع من المطاعم بألمانيا، بس كان كتير المطعم صغير وما فيه هالتنوع وهالتشكيلة الكبيرة. اسمه باندا كينج هذا المطعم، وفي تشكيلة أول مرة بشوفها، كتير كتير حبيته، وسعره كتير معقول على الشخص. شوفوا التشكيلة الكبيرة من السوشي، أنا عشقي السوشي. وكان في تشكيلة كتير كبيرة من الحلويات وتشكيلة كتير كبيرة من الفواكه، يعني في حلويات أول مرة أنا بدوقها وبتعرف عليها. كتير حبيته هذا المطعم. وهيك بنات بنكون وصلنا لنهاية فلوج اليوم، بتمنى يكون عجبكم، وإذا عجبكم لا تنسوني من اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس، وبشوفكم إن شاء الله بالفيديو القادم. فيديو القادم حيكون تكملة رحلتي لباريس.